السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح. اليوم جيتكم بوصفه جديده. هاد الوصفه اللي الناس كامل راهي تدور عليها في هاد الجو، في هاد البرد، ومع هذا كورونا واوميكرون اللي راه داير حاله. هاد الوصفه هادي تتكون من زوج مكونين. اذا عندك الم في الصدر، عندك حرقه، عندك كحه، عندك سعال، سواء كبار او صغار، سواء نساء او رجال، ان شاء الله هاد الوصفه باذن الله راح تعاونك، وان شاء الله راح تشفاي منها لمدة 3 ايام اذا داومتيها واذا عملتي كما راني نقول لك في هذا الفيديو. ما تنساوش تعملوا الاشتراك وتدعموا الفيديو، كتبوا لي في التعليقات اي وصفات راكم حابينها، وان شاء الله نجيب لكم الادوية الطبيعية والعشبية واللي ما عندها حتى تأثيرات جانبية. نبداو باول حاجة اللي هي اول عشبة اللي هي الزعتر. الزعتر نقرب لكم باش تشوفوا ملاح. الزعتر، هذا الزعتر مش هو الزعترة اللي يطيبوا بها، ولا هذه عفوا، هذه اسمها الزعتر. هذا الزعتر يجي للبرد، لكل انواع البرد، كل انواع الانفلونزا يجيها هذا الزعتر. نروحوا لتاني وصفة وهي، لاحظوا معايا، الزنجبيل. أكتر وصفة نحبها وأكتر عشبة نحبها في الشتاء، على طول نديرها ونشربها حتى لو كان وحدها ونكب عليها الماء طيب ونشربها. هي تنزع كل الانفلونزا، تنزع عفوا تنزع آلام الصدر، وتعاون بزاف في فصل الشتاء. نبداو بالوصفة. راح نرفدو واحد المغرفة كبيرة نتاع الزعتر مع زوج عيدان، واذا كان عندكم مطحون راح يتباع مطحون. انا ما نحبش المطحون، نحب هكا العيدان. اللي يحب المطحون يروح يشري مطحون، يدير ثانيك مغرف من هادي، او جوج مغارف زعتر ومغرف زنجبيل، ويحطهم لهنا. ما يحج... كاين تاني داك الجنزبيل تاع الساشيات، مام هو مليح اللي يحبو، انا ما نحبوش. المهم نديروهم في طنجرة كيما هكا، كيما راكم تلاحظوا هكذا. انا راني درتو وطيبتو، شوفوا لاحظوا معايا. ونزيدو معاه الليم، شوفوا نصف ليمونة او ربع، اللي عندك حطه، المهم ليم، او حتى عصير ليمون، عصرة كي يطيب عصرة فوقه. المهم دير كيما هكذا الليمون والزنجبيل والزعتر، ديرهم وخليهم يطيبوا مليح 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 حتى يطلقوا. هاني صفيتهم لكم انا هنا، شوفوا حتى راهي مازالهم سخان، شوف راهم غادي يطلقوا البخار تاعهم. هنايا نجو للشرب. الشرب تشربوه في الليل ولا الصباح كي تنوضوا. المهم الوقت اللي تحبوا تشربوه خاصكم تكمشوا موراه، يعني تلموه في الكاشة تاعكم ولا تلبسوا غاية وتريحوا وتكسلوا كيما هكا، وتخلوا داك العرق، هذيك العرقة حتى تنشفوا منها. راح تقبضكم واحد العرقة هكا تعرقوا، كي تعرقوا حتى تنشفوا منها. المهم ونزيدكم واحد النصيحة واحدة أخرى. هاد الدواء بالأعشاب ما تحلوش بالسكر. إذا كان كان جايكم مر ولا كنتو تحبوه مر، ما تحلوش بالسكر، حلوه بالعسل. ديروا مغيرفة تاع عسل كيما هادي، ها هو العسل. رفدوا مغيرفة صغيرة، خلطوها هنايا، خلطوا ديك المغيرفة هنايا وشربوه، وان شاء الله بالشفاء عليكم. وشو هذا يجي للكبار والصغار. المهم الصغار ما تقلوها لهمش، يعني خفوها لهم شوية بالماء واعطوهم يشربوها. وشفاء هنيئا ان شاء الله يا ربي. ونتلاقاو في وصفة جديدة، الى اللقاء.